عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. هنعمل مع بعض النهارده كيك الرواني، وهنعمله بارتفاع حلو قوي قوي، وكمان في نفس الوقت هنعمل السكر بتاعه مظبوط جدا. وعايزه اقولك انك لما هتاكلي منه قطعه والتانيه هتبقي مش بتشبعي، حقيقي جميل جدا. يلا بينا نبدا مع بعض. اول حاجه معايا البيض والفانيليا والسكر، ومعايا الزبده او الزيت، ومعايا كوبايه كبيره من الزبادي او كوبايتين من الزبادي الحجم الوسط، والبيكنج باودر. انا بستخدم انجل. المكونات كلها هكتبها لكم تحت الفيديو. أول حاجة هنضرب البيض وفانيليا وسكر والبيكنج باودر والزبدة، وتقدري تستخدمي زبدة على زيت أو زيت بس أو زبدة بس، والزبادي. ونضرب كويس جدا زي ما احنا شايفين كده علشان نضمن إن السكر داب. هنفضي الخليط، وبعدها هننزل بعصرة نص ليمونة. ده علشان خاطر طبعا الرواني بيتحط له سكر وشربات، فاحنا بنكسر شوية من حدة الطعم بتاع السكر ونقلب، وفي نفس الوقت بنضمن إن السكر كمان داب. هننزل بكوباية من الدقيق، وزيها بالظبط دقيق سميد اللي بنستخدمه للبسبوسة، ونخلط المكونات كلها كويس قوي، ونجيب صينية مستطيلة بالشكل ده، وما يكونش الارتفاع بتاعها عالي قوي علشان تاخدي الارتفاع اللي انتي شفتيه في الفيديو. ونوزع الخليط. الصينية مش بنبطنها بحاجة، يادوب بندهن سمن في الأرضية بتاعة الصينية مش الجوانب. اوعي تدهني الجوانب بتاعة الصينية. وندخلها الفرن على 180 رف أوسط. هتاخد معاكوا حوالي نص ساعة على حسب النار الخاصة بالبوتاجاز أو الفرن الخاصة بيكي. ونسقيها بالشربات، كوبايتين سكر وكوبايتين ميه وعصرة ليمون وفانيليا. طبعا بعد ما هتخرج هنسيبها دقيقتين لغاية لما تهدى، وبعدين نسقيها بالسيرب دافي مش سخن، ونسيبها لما تبرد تماما، ونقطعها بالشكل ده. ولو انتي حابة انك تزينيها بجوز الهند زينيها، مفيش مشكلة، بيديلها طعم جميل. شايفين الشربات بتاعها على فكرة مش كتير بالمرة. المقدار اللي قلته لكم ده هيظبط معاكوا طعمها جدا جدا. كمان الشربات بتاعنا او السيرب هو خفيف. بصي من جوه قلبها عامل ازاي، رغم ان احنا سقيناها بالشربات شربت الشربات بتاعها كله، وفي نفس الوقت قلبها متماسك وزي الفل. والف هنا وشفا.